اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا سيدي يا رسول الله. صباح الخير، صباح الهنا، صباح السعادة عليكم جميعا. خلونا نقول ان ساعة الفجر دي يعني هي ساعة البركة كلها. خلونا نقول ان طول اليوم بنبقى مشغولين بأعمال الدنيا، فايه المانع بعد ما نصلي الفجر يبقى صفحة واحدة من القرآن الكريم، صفحة واحدة كل يوم. ولو انت فاضية بعد كل صلاة يبقى معاها صفحة كمان، ونشوف هنقدر نعمل ايه، نعمل لنفسنا ايه، مش نعمل لآخرتنا وهينفعنا في دنيتنا برضو. بس هي دي الساعة اللي قبل ما تنشغلي فيها بالفطار والغدا والعشاء والدروس ومطالب الحياة، استغليها بعد صلاة الفجر. سبحي تسابيحك، اقري صفحة واحدة وادعيلي معاكي. واحنا ندعي لبعض كلنا يعني اللي يدعي دعوة يشرك فيها كل الناس، ربنا يتقبل مننا لكل الناس ويصلح حال الدنيا كلها ويهدي العالم دون ويرزق اخواتنا في كل مكان الامان والسلام ويبعد عننا الحروب والشرور. سهل ان اخدك معايا كل شوية المطبخ وانا رايحة اعمل فطار او انا رايحة اعمل غدا او رايحة اعمل حلو او حادق، بس الحياة مش هي دي. ما تخلوش الحياة تسرقنا، ما تخلوهاش تاخدنا من الحياة الحقيقية اللي ربنا عايزنا نعيشها. هناكل وهنشرب وهنعمل كل حاجة، بس خلوا القرآن والصلاة في أول وقتنا الصبح، ويا ريت نقدر نعملهم طول النهار. في كل ما تجيلك يعني انت صليتي اقري صفحة واحدة، اقري آية واحدة. خلونا القرآن يبقى هو صاحبنا، يبقى هو اللي حارسنا، يبقى هو اللي حافظنا، تبقى البركة تملى بيوتنا. نشوف البركة في صحتنا وفي عيننا وفي عافيتنا وفي ولادنا وفي حبايبنا وفي أسرنا وفي دعواتنا وفي أوطاننا. اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وبإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. يا رب العالمين دعوناك فاستجب، يا رب العالمين دعوناك فاستجب. يا رب يسر لنا الصلاة والقرآن، ويسر لنا الدعاء، ويسر العمرة والحج لكل مشتاق، واعطي لكل واحد وواحدة طلبهم يا رب. بكرمك وفضلك ورحمتك وإحسانك عملنا، ما تعملناش بأعمالنا يا رب. يا رب قولوا لأولادكم وقولوا لإخواتكم القرآن والمصحف مش لرمضان بس، بنقرأ في رمضان بس وبنحافظ عليه، وبنروح العمرة ونمسك المصحف ونبقى مش عايزين نسيبه، وندعي ربنا نروح الحج ونرجع. طب ما هو أعمال الحج والعمرة نقدر نعملها طول السنة، يوم ربنا يكرمنا إن شاء الله بإذن الله. صباح الفل، صباح الهنا، صباح السعادة والنعيم عليكم من رب العالمين. الفيديو ده أنا عاملاه لأن الخير اللي احنا نقدر نخلي كل الناس تعمله، يا ريت توصلوا لكل الناس، وصلوا لكل الناس. احنا مش عايزين حاجة ومش في الدنيا. انا يعني ربنا يدي لكل واحد سؤاله، بس يكتب لنا الحسنات في الآخرة، ده أهم حاجة. ربنا يجمعني بكم في الجنة، ويجمعكم جميعا مع سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في الفردوس الأعلى، ويسقيكم من يده الشريفة شربة ماء لا تظمأوا بعدها أبدا. وأنا معكم ولادي يا رب العالمين. صباح الخير.